السلام عليكم. شوفوا دفاع عن الوطن، هذا الدفاع عن الوطن على الدائري الخامس. سيارة واقفة، شوف. موقفين الشارع. موقف الشارع على الدائري الخامس، وجيش مدرعات. شوف شو مدرعات، دبابات. وين كان زي مدرعات، دبابة. كل هذا لقمع حريات الكويت. وبما يعني على الرغم من اننا ضدهم، ولكن لماذا هذا القمع والتخويف؟ يا لسخرية القدر، يا لسخرية القدر. ازدادت المظاهرات وازدادت المسيرات حتى ضاعت هيبتها. انظر الى السائق انه يسوق درن. انظر، هذه حامل الجنود، انظر اليهم، انهم ابناء الوطن الذين سيضربون بالوطن. علم احمر يدل على العنف. انظر، شوف شو الشارع شلون موقف هناك. عليك امسك. انظر انظر، سيارة اسعاف. شوف شوف شوف، انظر اليه، وهذا طائر. انظر اليهم وانتهت. وهذا طائر، هذا اليوك الاسود. هذا اللي شو اسمه. يا للهول.